شاب وطاقته كويسة ونشاطك عالي وصحتك منيحة، بسم الله ما شاء الله، من سنة وجاي بلشت تحس بالتعب يزداد، والهموم الموجودة في عملك والتوتر عم بتراقبك حتى في فراشك. نومك اللي كان يكون طويل وكويس صار مهما زاد طوله ما بتفيق منه نشيط، بتفيق كأنك انت مضروب في اثناء نومك. فعليا نومة قرود، كأنهم بتنططوا على راسك اثناء النوم اذا اعتبرناك نايم اساسا. بتتسحب سحب على دوامك، بتشق طريقك شق اثناء الدوام حتى تكمل هاليوم الطويل اللي ما عاد يخلص. بتشرب فنجان قهوة لمق قهوة، والمق صار 2 والتنين صاروا 3، وحاليا انت مدمن على الكافيين. كل هذا واكثر انه الامك صارت تزديد، وصار الامك وتعبك يتحول لاكتئاب. صار وقت نروح على الطبيب. رحنا على الطبيب اللي بكل بساطة قال لك ما مالك شيء، يعني امورك تمام حسب الفحوصات، لكن انت فعليا بطلت حتى قادر تاكل، واذا اكلت ما بتاكل الا السكريات والنشويات، واللي صارت تصير ليك جوعان طول الوقت ووزنك بلش يزيد. هذه الأعراض هي أعراض التوتر المزمن وأعراض التعب والإرهاق اللي فعليا بتنتهي نهايات دائما سيئة. حسب الاستبيان اللي حبيتوه انتم في القناة، فقط 33% للأسف من الناس هم الناس النشيطين، بينما 65 أو 68% من الناس هم الناس المرهقين اللي صارت أشغالهم وحتى حياتهم وعائلاتهم عبء عليهم، حياتهم نفسها عبء عليهم. هدول الأشخاص عم نحكي عن 50% من الناس اللي عبوا الاستبيان في طريقهم إلى السكري، إما بسبب توترات الحياة يعني من الشغل والضغط اللي في الشغل 19%، أو بسبب حبهم المفرط إلى السكر اللي سببه التوتر 29% منهم بيدمنوا على السكر اللي بيسبب السكري عندهم. بينما 7% من الناس آثروا إنهم ما يبعدوا عن السموم، فما بكفيهم السموم الموجودة بالخضار بسبب المبيدات الحشرية، ولا الهرمونات النسائية اللي موجودة في لحومهم، ولا المعادن الثقيلة موجودة في أسماكهم، حبوا يزيدوا سموم إضافية موجودة في السجائر. هدول برضو 7% من الناس التعبانين هم المدخنين. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن إيش هو التعب المزمن، إيش هو الإرهاق المزمن اللي طبيا ما له وصف، وفي العالم الموازي بيحكوا له أدرينال فتيج. هنحكي عن ليش أنت تعبان، هنحكي ايش الاشياء اللي ممكن تعملها حتى ترجع تقلل الكورتيزون عندك في الجسم، وترجع تقدر تنام، وبالتالي تقدر تتشافى وترجع لنشاطك اللي كنت فيه قبل سنة من الآن. في بداية حلقتنا اليوم اكتب لي كم سنة صار لك انت عندك آلام مزمنة في عضلاتك، وآلام مزمنة في تفكيرك، ما عم تقدر تنام وما عندك طاقة ولا باور، وبطلت حتى تحب الحياة. اكتب لي اكيد في التعليقات هل انت تشافيت وشو اللي عملته حتى تنشفي، خلي غيرك يستفيد. بداية حلقتنا اليوم جيب فنجان مش قهوة، خليها بابونج، خلي أعصابك ترتاح، وأكيد ورقة وقلم لأنه حلقتنا كالعادة مليانة تفاصيل. مايوجيسيك انسيفالومايلايتس أو الكرونيك فاتيك سيندروم أو التعب والإرهاق العام، هو كلهم اسم لإشي واحد، شخص تعبان مرهق مش عارف ينام ولا قادر يروح على دوامه ولا عنده طاقة أصلا يتحرك ولا حتى يأكل، وهذا الشخص ما له تشخيص. هذا المرض أو هذا المتلازمة اللي بتصيب الناس بالإرهاق لما يروحوا يتشخصوا ما في إلها تشخيص، ما في إلى الآن طريقة لأنك تعرف هذا الشخص شو ماله، إلا أنك تشوف بعقلية المحقق إيش الأمراض أو إيش المشاكل الهرمونية الموجودة داخل هذا الشخص، أو نقص المعادن والفيتامينات اللي بتخلي الشخص هذا مش قادر يتحرك ولا قادر يعمل نشاطه اليومية. لكن ممكن نلخص مجموعة من الأعراض اللي بتصيب الناس اللي عندهم هذا النوع من التعب والإرهاق. في أول هذه الأعراض أنه بيكون هدول الناس عندهم آلام بشكل عام في العضلات، يعني بشكل عام كل جسمهم متكسر. إذا عملوا تمرين رياضي بيستمر الألم بعد التمرين الرياضي لأكثر من 24 ساعة. أساسا ما بيقدر ينام، وإذا قدر ينام بكون النوم ما بدخل فيه بالنوم العميق، وإذا افترضنا أنه نام لما يصحى الصبح مهما زادت فترة النوم بكون مش نشيط ولا كأنه نام أساسا. هدول الأشخاص عادة بيكونوا عندهم فقدان في الرغبة في الذهاب للدوام بسبب قلة النشاط. لما بيقوم من فرشته لعملية الجلوس على التخت بحس بالدوخة، وإذا حاول يقوم من عملية الجلوس للوقوف برضه بدوخ. وقلة النوم شو معناتها؟ وظائف دماغ منخفضة، بصير هذا الشخص متقلب المزاج، ذاكرته سيئة، بالإضافة إنه هذا الشخص بصير مشتت الانتباه ودائما تعبان ومرهق وبيحتاج للقهوة كمنبه حتى يقدر يركز بشغله. أضف إلى ذلك إنه بصير عنده تكرار وضع الصداع أكثر من المعتاد، بصير عند هذا الشخص بشكل عام مناعة ضعيفة، التهابات في الحلق متكررة باستمرار. أضف إلى ذلك إنه عنده العقد الليمفاوية أو الغدد الليمفاوية في الرقبة وتحت الأباض عند بعض الناس ممكن تتنفخ وتلتهب.
أما إذا نحكي عن الأسباب الحقيقية وراء تعبك وإرهاقك المستمر اللي ما أنت فعليا عم تستفيد لا من راحتك ولا من نومك، بكل بساطة أول إشي على رأس القائمة هو استهلاكك لكميات كبيرة من السكريات. فإذا أنت من الناس اللي بتسمع النصائح الخاطئة المفروض إنها تفيدك ولكنها بتأذيك، وعم تاخذ 3 وجبات 3 سناكات وبتحرص إنه يكون في سكر في كل وجبة من هدول، فالارتفاع المفرط بالسكر والهبوط رح يؤدي لارتفاع الكورتيزون، يعني حيزيد الستريس عندك ويزيد من فرصة إصابتك أساسا بالسكري، وتعبك هو أحد الانديكيشن إن أنت في الطريق. فبالتالي لازم تقلل السكريات والنشويات. الشغلة الثانية إنه يكون في عندك توتر عالي مستمر في دوامك وفي حياتك بشكل عام. أكيد إنه الشغل هلأ في أيام مش سهل خصوصا مع الظروف الحالية، لكن لازم تعطي لحالك وقت، لأنه بدون ما ترتاح ما رح تقدر تستمر بهذا الشغل المجهد. لازم تقلل التوتر الموجود عندك حتى ما يرتفع الكورتيزول. الشغلة الثانية قلة النوم وإنك ما تعرف تنام. التوتر العالي بيزيد الكورتيزون، والكورتيزول في جسمك بمنع إفراز الميلاتونين، بنخفض، وبالتالي ما بتعرف تنام. فلازم تكون أنت تعمل نوع من أنواع الرياضة أو المديتيشن أو حتى الصلاة بخشوع حتى تقدر تنعزل عن هذا العالم المليء بالتوترات، فتقدر تنام نومك الطويل. الشغلة الثانية إنه ممارسة التمارين الرياضية في أوقات خاطئة ولمدات طويلة وانتنسيتي أو شدة عالية. اللي بيمارسوا هاي انتنسيتي انترفال تريننج بالليل، الستريس اللي بيصير الجيد لانه اجى في وقت خاطئ ليلا رح يمنعك تدخل بالنوم، فبالتالي هذا توتر بيمنعك تنام. واذا بتمارس هذا التمرين كل يوم معناته انت تمرينك عم بيزيد التوتر عم بسبب تعبك، ولانه عم بيمنعك اساسا تنام، وانت عم بتكرر التمرين في حاله انت ما ارتحت لسه فيها من التمرين تبع امبارح. اذا انت سيده ففي احتمال كبير انه سبب تعبك وارهاقك هو إصابتك بالغدة الدرقية، هبوط في إفرازات الغدة الدرقية. فبالتالي افحصي غدتك كويس، لأنه إذا أخذتي ثايروكسين أو عملتي حمية لعلاج الغدة الدرقية ممكن إنك ترفعي من كفاءتها وتقلل التوتر والإجهاد اللي عندك. الشغلة الثانية انخفاض بعض الفيتامينات الضرورية جدا لتشغيل الجسم ولإنتاج الطاقة. فإذا أنت عندك نقص بالفيتامين د، أكيد ومعظم الناس عندهم نقص في فيتامين د، فبالتالي النشاط عندك في الخلايا حيكون أقل في إنتاج الطاقة، بالإضافة لارتفاع مقاومة الأنسولين. إذا أنت نباتي وما بتاكل اللحوم أو البيض، فبالتالي في عندك نقص بالفيتامين B1 والتوتر عندك عالي، حيزيد هذا النقص، فلا رح تعرف تنام وحتحلم كوابيس، وبالتالي ما حيكون عندك طاقة ونشاط. بالإضافة إنه مقاومة الأنسولين الناتجة عن هذه النقصات ممكن تخلي عندك سكري بشكل عام. مرض السكري، الإصابة بالسكري هو بيضغط على الميتوكوندريا، فبالتالي بيعرض الميتوكوندريا للتلف. تلف الميتوكوندريا هو أحد أهم أسباب ضعف النشاط اللي عندك. لما تصير عندك منخفضة إنتاج الميتوكوندريا للطاقة، شو بتتوقع غير أنه تزداد عندك الالتهابات والفرص في إصابة بالسرطانات، بالإضافة للتعب والإرهاق المستمر. ايش بتلف الميتوكوندريا؟ تعرضك المستمر للسموم. اذا انت من الناس اللي بتاخذ اكلك من مصادر مصنعه كثير، يعني انت كل اكلك معلبات او من اللحوم الجاهزه، فانت عمالك بتروح لاكثر اطعمه مضاف لها مواد كيماويه سامه. اذا انت من الناس اللي بتروح بتاخذ اللي بتدخن فرضا على سبيل المثال، انت عم تاخذ الحليب من مصادر الابقار ماخذه مضادات حيويه وهرمونات نسائيه، وعمالك بتاخذ لحوم مصنعه عليها نيتريك اوكسيد المسرطن ونيتريت برضه كمان، عم تاخذ انت بالاضافه لذلك عم تاخذ النيكوتين وتبعاته من السموم موجوده في حبه السجائر هذه. كل هذا حيتلف الميتوكوندريا، وعند تاخذ سكريات تتلف الميتوكوندريا بسبب مقاومه الانسولين، اكيد رح تكون تعبان. كل هذا التعب والسموم والسكريات مقاومة الأنسولين حتؤدي لتعب تلف في الكبد اللي هو المفروض يساعدك على تنظيف السموم. فالكبد الدهني أحد أهم أسباب التعب، وبالمراحل المتقدمة بصير في مشاكل في الكلى، وبالتالي كلتك لما بتتعب تدخل في مرحلة أمراض الكلى المزمنة، أكيد حيزداد تعبك. وفقر الدم اللي بتسببه الكلى أو عدم أكلك للحوم أو وجود النزف عند السيدات، برضه فقر الدم وهبوط الحديد بسبب التعب والإرهاق. أما هلأ وصلنا للجزء الأهم بحلقتنا لليوم، هو كيف إنك تعالج حالك من هذا التعب المزمن اللي ما حدا قادر يوصف له لا هو تشخيص ولا هو حل. أول إشي هو بسيط، أنت عندك تعب مزمن وإرهاق، أول إشي لازم ترتاح. كيف أرتاح؟ أبعد حالي عن التوتر الموجود. إذا أنا صاحب مشروع وشغلي عماله بضغط علي، بعطي لحالي يوم لازم أرتاح فيه. هذا اليوم أو حتى خلال اليوم اختار 5 أو 10 دقائق خليها وقت صلاتك. أعطي صلاتك حقها بأنك أنت تدخل في الخشوع، يعني بالنهاية تبعد عن الدنيا. روح اتمشى، اعمل أي شيء ما تفكر فيه بالشغل التوتر الموجود عندك بشكل يومي. هاي أول شغلة. الشغلة الثانية إنك تنام كويس. إذا أنت عندك توتر
نومك اساسا هو المفروض يخلصك من هذا التوتر. فلما انت عمالك بتنام الساعه 1 و2 بالليل بحجه انه عندك شغل كتير، عدم انجازك في النهار اللي بخليك تضطر تسهر بالليل هو لانك انت ما بتنام. فلازم تحافظ على استمرار بالنوم، واذا مش عارف كيف احضر حلقة النوم وشوف التدريج كيف انت لازم تسويه حتى تقدر تدخل بالنوم العميق، حتى تقدر تخلص من تعبك وارهاقك. الشغلة الثانية البعد عن المحفزات زي القهوة. القهوة انت عمالك بتستغلها ابشع استغلال. هلا حاليا انت عم تاخذ لك 5-6 فناجين او 5-6 مجات في اليوم، هدول ما عماله بيزيدوا نشاطك، ما عماله بيحفزوك اكثر حتى تتغلب على التوتر. فمع الوقت بيزداد كمية التوتر اللي انت عم تتعرض له ومو حاسس فيه، معناته الآثار السلبية عمالها بتصير على جسمك أكتر. فأول إشي بسويه ما بقدر أوقف القهوة مرة واحدة، بروح بنزل القهوة لأقل إشي ممكن فنجان الصباح، ويفضل بعد فترة تقلله فترة، توقفه فترة لحتى يرجع جسمك يقل التوتر بدون أي إشي يغطيه حتى تعرف إنك تشافيت. بعدها بتدخل القهوة كما يجب، يعني فنجان إلى فنجانين قهوة بالكتير. أما النقطة الرابعة لليوم فإنك تعمل على الصيام المتقطع. الصيام المتقطع لما بتعمله 16 إلى 18 ساعة في اليوم أنت بتوقف الجسم يهتم بالتوتر اللي هو الطعام ويركز على كل إشي تاني، يعني الجهاز العصبي، ينظف المعدة من الفضلات الموجودة فيها، وأهم ما فيها بيقلل لك التذبذب في قراءات السكر اللي بترفع الكورتيزول، بيقل عندك السكر وبتظهر عندك الأجسام الكيتونية اللي بتدعم وظائف الدماغ، وبالتالي بيقل عندك التوتر. النقطة الخامسة انك عشان تقدر تصوم بسهولة بدون تعب وارهاق لازم تدخل في حمية الكيتو وتقلل النشويات. لما انت تقلل السكريات والنشويات ايش اللي بيصير؟ بيقل التذبذب، بتصير تعتمد اكثر على الدهون اللي بطبيعتها بتدعم وظائف الدماغ، وبالتالي بتقلل من تذبذب في قراءات السكر في الدم، بينخفض عندك الكورتيزول، بالإضافة أنه دخولك بالحالة الكيتونية أساساً بتعزز من قدرتك على النوم العميق وبكفاءة. أما النقطة السادسة لليوم بكل بساطة أنك تعمل على المشي برتم هادي تحت أشعة الشمس. بكل بساطة لما بتعمل مشي أنت بتقلل التوتر وبتحرق جزء من السكريات بدون ما ترفع السكر والكورتيزول في الجسم، بالإضافة لتعرضك للشمس برضو بقلل من الكورتيزول وبرفع من إنتاج إفراز الفيتامين د اللي هو أساسي لعملية الاحتراق وإعطاك النشاط، وهو اللي بيحفز جهاز المناعة المتضرر من الكورتيزول. أما النقطة السابعة لليوم فإنك تبعد عن السموم اللي بطبيعتها بتتلف الميتوكوندريا داخل الخلية والجهاز الهرموني على العموم، يعني تبعد عن المبيدات الحشرية المستخدمة بكثرة في الزراعات للمنتجات المعدلة وراثيا زي القمح فرضا، زي الذرة، زي فول الصويا. هاي المنتجات لازم تبعدها عن مائدتك. السموم أحد أهمها السكر نفسه، بالإضافة أنك تبعد عن اللحوم المصنعة والمبكتة، اللحوم الباردة، وتبعد عن استخدام التيفال لأنه فيها استروجين ميميكينج تمنع نزولك بالوزن أساسا، فبالتالي بتمنع هرموناتك ترجع للبالانس تبعها. أما النقطة الثامنة في اليوم فإنك تاخذ المكملات والفيتامينات اللي بطبيعتها بتزيد الطاقة والنشاط. أحد أهمها الفيتامين B1. الفيتامين B1 هو اللي بدخل جوا الميتوكوندريا وبيعمل على دخول الجلوكوز اللي بعد تفكيكه البيروفيت إلى داخل الميتوكوندريا لتحويلها ل ATP أو طاقة. فلازم تاخذ البي 1، ممكن تاخذها من الخميرة الغذائية أو خميرة البيرة. الشغلة الثانية ممكن تاخذ الفيتامين سي، لأنه اللي عندهم توتر عالي وإجهاد عالي بصير عندهم نقص في الفيتامين سي داخل في الجسم بشكل عام، وأكيد حيكون داخل الغدتين الكظريتين اللي بيتعاملوا مع هذا التوتر. فخذ الفيتامين سي من خلال الليمون أو من خلال الأسكوربيك أسيد، لكن يفضل دائما تاخده بمصادره الطبيعية. ركز على الليمون والخضريات الله يرضى عليك. الشغلة الثانية إنك خذ فيتامين د، لأنه معظمنا عندنا نقص من الفيتامين د، خصوصا أهلنا بالخليج اللي بيكون لما يكون عندهم طقس حار جدا ما بيقدر يتعرض لأشعة الشمس. فيتامين د 5000 كل يوم ممتاز جدا. المغنيسيوم والبوتاسيوم ضروريين جدا لراحة العضلات وراحة واسترخاء الجسم ودخولك في النوم، فممكن تاخذ مصادره الطبيعية الورقيات والخضار، وممكن تاخده عن طريق الحبوب والمكملات. أما إذا بنحكي عن النقطة التاسعة، إيش هي الأعشاب اللي ممكن تساعدك إنك تريح حالك وترتاح؟ أول إشي الأشواغندا، فممكن تاخدها حبتين قبل النوم، أو إنك تاخد شاي البابونج معاها. المغنيسيوم بيهدي الأعصاب من الخضري، كل أنواع الخضريات الخضراء كأعشاب بتهدي الأعصاب. بالإضافة ممكن تاخد مقوي عام اسمه ألفا ليبيك أسيد، بتاخده مؤقتا أول فترة لحتى هيك تقوي أعصابك وتقوي جسمك، وبالتالي تقدر تدخل بالنوم بطريقة أعمق وتقدر تتشافى وتتعافى بسهولة. بنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي في التعليقات، هل أنت من الناس اللي عندك مشاكل صحية مرتبطة في التعب والإرهاق؟ وإذا حليتها إيش عملت من اللي حكيناه اليوم حتى تحلها؟ شاركنا بالتعليقات، فجزء من الناس بيقرأوا التعليقات
وممكن يستفيدوا حتى من تجاربك الشخصية. بنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وإذا كانت العلم أكيد نشره. ما تبخل على حالك بأنك تنضم للقناة وتكبس شارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة مفيدة لك. وأكيد أكيد اعملنا لايك حتى إحنا بتشجيعك بنستمر، ونضم لعالمنا الرائع بالفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بلانت. وبتقدر تتابعني أكيد بالإنستغرام والسناب شات والفيسبوك والتويتر والتيك توك. على كل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في التعليق مثبتة في المقالة المثبتة في التعليقات، وموجودة بصندوق الوصف. وإذا بدك معلومات إضافية كيف تهدي التوتر والسترس اللي عندك بينك بكل بساطة تاخذ البابونج حتى تعرف تنام، احضر الحلقة اللي هون، وبشوفك إن شاء الله في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.